ازيكم يا حلوين؟ في الفيديو ده هعلمكم ازاي تعملوا ملوخية لونها حلو، قوامها حلو ولذيذة. لو حد مش بتظبط معاه الملوخية او بتسقط منه او بتبقى تقيلة، يعمل نفس اللي انا بعمله في الفيديو بالظبط. انا بستخدم ملوخية مونتانا اللي انا حاطة صورتها في الفيديو دي، بجيبها من الجمعية، مش دايما بلاقيها في كارفور. بحط 4 معالق شوربة من اللي هي معلقة الغرف، وبسيبها على نار هادية لغاية لما تدوب خالص. وبعد كده في طاسة بجيب معلقتين توم كبار مفرومين ومعلقة سمنة، وبحط عليهم ملح وكزبرة ناشفة، وبفضل اقلب فيها لغاية لما بتديني لون ذهبي. وبرضو بفضل في نفس الوقت بقلب في الملوخية علشان تدوب تماما. طبعا الشوربة عادي، لو عندك شوربة فراخ، لحمة، ارانب او حمام بتحطي منها. لو مش عندك بتحطي مية متدوب فيها مرقة فراخ او مرقة خضار اللي انت بتحبيه، برضو بنفس الكمية 4 كوبش. شايفين لون الملوخية حلوة قوي ازاي؟ فاتحة وجميلة. مش كل الماركات على فكرة بتبقى الملوخية فاتحة وحلوة كده. طبعا زي ما انتوا شايفين التوم بقى لونه ذهبي، مش عايزاه يتحرق مني، عايزاه يبقى نفس اللون ده كده. بحط في حلة الملوخية وبسيب حبة على جنب، مش بحطهم علشان هحطهم في الطبق على الوش وانا بقدمه. طبعا لما يكون عندك عزومة او لسه ما خلصتيش باقي الاكل، بتخلي الملوخية اخر حاجة، لان ما ينفعش نغطي على الملوخية. اي حاجة خضرة لو غطيتي عليها بتسود، فانا الملوخية ما بغطيش عليها خالص. وزودت بقى كوبشة شوربة تاني عشان حسيتها تقيلة، فانا بحبها خفيفة شوية بس. وده طبق التقديم. حطيت من على الوش التوم اللي انا سبته على جنب زي ما قلتلكوا. لو عجبتكوا الطريقة ياريت تجربوها، ولو الملوخية مش بتنجح معاكي هتنجح معاكي بعد الفيديو ده. وبألف هنا وشفا. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة.